العجوز تقول أي. جنتنا خبيثة وما تريد تقوم. اي. تكملهن وصاخه. اي. من تغسل هدوم شبح فالك يا يمه وعرسك الميشوم. بس تاكل كثير وصاحبة فنه، يعني سمينه. اي. قالت لها انا صاحبة فنه، هاي البنية تجاوبها. أي. وخطبتوني. أي. لا نفس دنيا ولا نسب دوني، 7 ايام من عرس وكرهتوني. الله. عيارات والميت تطل عنه. اي، ايش قالت لها الحاج؟ قالت لها أي. احنا مش عيارات. أي. احنا اللي علي كنتاج، احنا نشبع الجوعان ونقضي حاجة المحتاج. أها. لا جار الكلخنه أي. ولا حكينا ازعاج، قالوا عنك الجيران كلبه وعقل من جنة. ايش قالت له العجوز؟ أي. قالت له علي غلطت يا يمه وما تحاسبها. تقول لبنها حرقتها. أي. قالت له علي غلطت يا يمه وما تحاسبها. أي. قض عصاك وشلع نص قصايبها. أها. لا تكرم عجوز ولا الشايبها، وكون انا مكانك زرها كسرنا. ايش قالت لها البنية؟ أي. قالت لها يا مفلشه الرجل علي حزمتيه، اذا ينكسر زر الغرض بيش اقضيه. أي. 7 شويات قلب بنار شويتيه، يحصل يوم ولسانك لقصنه. أي. قالت لها الحجية. أي. قالت له تواعدني الخبيثة تقول اقص لسان. أي. بس تغفل يا يمه تواعد الصبيان. أها. علينا تقوم اشوف بيها 12 شيطان. أها. واللي يحكي وياها طابوقه ترنه. الله. قالت للبنيه شو وقت طقيت همك هاي عياره. أوه. واللي ياخذ حكيها تشتع النار. أي. تنبح دوم بيها بين الشارع وكل مصباح لها بالطرف رن. أها. ايش قالت الحجية؟ قالت أي. اصيحا بالطرف شنو طلع مني؟ خذيني ليك هذا العار كاتلني. إيه. عضتني ومن عضها ينكسر سني وراح رباي ذي انت قمطن. أها. حلو هذا الحرفين الجنة والعنه، وتسهل عليه هاي نقطة ونص. ومنك عندك.